بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أعزائي التلاميذ المقبلين على شهادة التعليم الابتدائي، مرحبا بكم في هذا المقطع ولادي لكي تدوم المعرفة والعلم، وأيضا تصحيح المفاهيم الخاطئة عند ولادنا اللي راهم مازال ما شاهدوش الفيديو ولا ما يعرفوش القناة. إذا عجبكم الفيديو اشتركوا في القناة، دعمونا ب like باش هذا الفيديو يوصل الى اكبر عدد من التلاميذ اللي كما نتوما راهم عندهم مشاكل في اللغة الفرنسية. اعتذر على هذا الغياب لانه بكل صراحة عندنا واحدة من العائلة انا اعتبرتها في يوم ما اختي، هي اختي في الله، توفيت، هي ام لطفلين، ادعو لها بالرحمة وادعو بالرحمة الكامل امه محمد اجمعين. وأخص بالذكر أهنئكم بقدوم شهر رمضان الكريم. نقول لكم رمضان ليس بالأكل والشرب وما لذ وطاب، وإنما رمضان بالأعمال الصالحة والصيام والصلاة، وخاصة أكثروا من الصلاة على رسول الله يا أحبائي المقبلين على شهادة التعليم الأساسي وال BEM وال terminale. كاين تلاميذي اللي كنت نقريهم جاني بزاف العتاب، قالوا لي مدام ما راكيش ديرينا des vidéos qui sont conçues pour nous. نقول لكم بناتي ما نسيتكمش، فقط اعطوني شوية من الوقت، لانه حقيقة الوقت الذي لا اجده ولن اجده. كاين ولادي اللي راهم يخلوا لي تعاليق، نقول لكم شكرا. Ça m'a touché vos mots parce que ça vient de vos cœurs directement à mon cœur. Bon, aujourd'hui راني درت لكم واحد الصفحة، la page 63 de votre cahier d'activité. روحوا لل cahier d'activité، d'accord؟ Le cahier d'activité هذاك، روحوا للصفحه 63. طيب، الان قبل ما ندير اي حاجة نروح نقرا النص ونترجم كالعادة باش ولادي يفهموا. لازم تعرفوا ولادي، النص يتحدث على c'est quoi un tremblement de terre. هو راه يطرح لك في السؤال، c'est une phrase interrogative، هي جملة استفهامية. طيب، واش قال لك؟ قال لك c'est quoi un tremblement de terre؟ ماذا يعني الزلزال الارضي؟ D'accord؟ Quand la terre tremble، عفوا، باش تكون الإضاءة مليحة، la qualité d'image، j'essaie de ne pas toucher trop. Bon، مازالت الإضاءة، voilà، دقيقة ولادي، عفوا. الآن j'espère هنا الإضاءة راهي مليحة لأني راني نكاميري en même temps نشرح. Quand la terre tremble، les murs de l'immeuble bougent et les vitres se brisent. يعني قال quand، عندما الأرض تتحرك، الجدران الخاصة بالمباني تتحرك أيضا، et les vitres، والزجاج، se brisent، يتكسر. Dans la rue، في الشارع، le sol s'ouvre. يعني la rue في الشارع، الأرض الموجودة في الشارع تتفتح، s'ouvre. C'est une catastrophe naturelle. واش معناتها catastrophe naturelle؟ هي كارثة طبيعية. D'accord؟ Il n'est pas possible d'aller travailler. يعني لما يكون زلزال الأرضي وتوقع يعني هاد le tremblement de terre يهز المباني، les vitres se brisent، le sol s'ouvre، donc c'est pas possible d'aller travailler. لكن هنايا ما ديروهاش سبه يا ولادي، كي تضرب زنزله خفيفة تهربوا كامل وتقولوا ما نروحوش نقراو. هنا رانا نقولوا لازم la terre tremble مليح واحد 6 degrés، les murs de l'immeuble bougent مليح et les vitres vraiment se brisent، يتكسروا، et la rue du sol s'ouvre، تتفتح. C'est une catastrophe naturelle. Donc هنا قال لك il n'est pas possible d'aller travailler ou faire ses courses. ما نقدروا نخدموا، ما نقدروا نروحوا نقضوا. Les voitures ne peuvent pas rouler. السيارات لا تستطيع السير في الشارع. Et les écoles sont fermées. والمدارس تكون مغلقة. Les maisons peuvent bouger. يعني المنازل تقدر تتحرك، sans se casser، بدون أنها تتكسر. Il faut apprendre les gestes de sécurité. لازم نتعلموا juste les gestes de sécurité، هي بعض من. كيفاش يقولوا les gestes يا اولادي؟ سمحوا لي على الترجمة تاعي باللغة العربيه. Les gestes هي بعض من الحركات التي تؤمننا يوميا. هنا راح نشوفوا باللي في le Japon يوميا زلزال. اذا على حساب هذا النص، واحد ما يروح يقرا، واحد ما يروح يخدم، كاع نقعدوا في الدار، واحد ما ياخذ الطوموبيل. Non ولادي، في le Japon يوميا يضرب زلزال، وزلزال مليح تاع 6 درجات، 5 درجات. هما موالفين ب9، 8، يعني كي ما يضربش مليح يضرب 6، 5. Donc qu'est-ce qu'il faut apprendre؟ Il faut apprendre les gestes de sécurité. لازم نتعلموا بعض من طرق الوقايه. S'éloigner de fenêtres، لازم نبتعدوا على النوافذ. Se mettre à l'abri، لازم نروحوا نتخباو sous une table كيما راه هنا مورينا، d'accord؟ C'est tout، هذا ما كان et beaucoup plus. كي يكون الزلزال ما لازمش نغلقوا les portes، ما لازمش نغلقوهم بالمفاتح. لماذا؟ لانه البناية لما تهتز، le poids تاعها، يعني الثقل تاعها، راح يطيح فوق الباب، وبالتالي البيبان كامل يتبلوكاو وما يتفتحوش même النوافذ. لذلك غير تسمعوا زلزلة خفيفه، الحاجة الاولى اللي ديروها افتحوا النوافذ وهربوا. بعدوا، غير تشوفوا ضربه زلزلة خفيفة افتحوا البيبان وهربوا، d'accord؟ ولا تخباو تحت les tables اذا كانت زلزلة خفيفه. اما اذا كانت زلزلة مليحة كما اللي ضربت الجزائر في 2003، ما عليكم الا تستغفروا وتشهدوا وتعرفوا بلي ان كل نفس ذائقة الموت. الان هيا ولادي نروحوا نشوفوا شكون اللي كتب لنا النص هذا. الكاتب نتاعنا هو ايمانويل فيغورا، هو Emmanuel Figura. Les catastrophes naturelles، Toulouse، Milan، 2017، la page 6 7. يعني هذا النص داوه من واحد الكتاب واسمه Les catastrophes naturelles، الكوارث الطبيعية، تولوز، تولوز هذه مدينة فرنسية، d'accord؟ ميلان، يعني ميلان مدينة إيطالية، من سنة 2017، الكتاب 6 7. لو كان تروحوا تحوسوا على هذا الكتاب في الآخر في الانترنت تلقاوه. المهم ولادي هنا، المهم الحاجة اللي لازم تعرفوها أنه ليس فقط الإجابة على الأسئلة، لا لا ولادي، وإنما تعرفوا c'est quoi un tremblement de terre. نروحوا نلخصوا. Un tremblement de terre، c'est une catastrophe naturelle. يوم الامتحان يطلبوا منكم production écrite، يقول لك عرف لي le tremblement de terre. Le tremblement de terre، c'est une catastrophe naturelle، d'accord؟ واش معناتها catastrophe naturelle؟ دوك من الاحسن ندي ورقة وستيلو باش نكتب. كي العادة maîtresse مبحره، الاوراق دائما تحوس عليهم في اخر لحظه. هيا ولادي نروحو نكتبو production écrite على le tremblement de terre، en parallèle نجاوبو على الاسئله. Le tremblement، d'accord؟ راني نكتب، راني نحاول قدر الامكان اني نكتب ونكاميري en même temps. Le tremblement de terre، هذا R الاولاد ماشي N. Le tremblement de terre، d'accord؟ Ou bien هذا العنوان هنا نسموه le tremblement de terre ولا نسموه le séisme، le séisme. غدوه يعطيك production écrite ولا يعطيك نص يهضر على tremblement de terre، يقول لك حوس لي على tremblement de terre synonyme، كلمة لها نفس المعنى que tremblement de terre. روحوا مباشرة قولوا le séisme. Le séisme، c'est quoi؟ C'est des، d'accord، des secousses de quoi؟ La plaque، de la plaque tectonique، la plaque tectonique de la terre. آه ولادي، le séisme قلنا هو le tremblement de terre، وهو الزلزال الارضي. عبارة عن ماذا؟ C'est des secousses de la plaque tectonique de la terre، هي اهتزاز، d'accord؟ هذه سموها اهتزاز de la plaque tectonique، هي طبقه. سفلية للأرض. D'accord. Donc le tremblement de terre, c'est des secousses de la plaque tectonique de la terre. Qui الذي, d'accord, الذي, qui هي الذي, qui cause, attention, qui cause, alors c'est des secousses de la plaque tectonique de la Terre qui causent, attendez, c'est les secousses, alors ENT هنا parce que الفعل تاع secousse, d'accord, qui cause quoi? Des, عفوا, des dégâts, d'accord, des dégâts matériels, d'accord, et corporels. Alors, qui cause des dégâts matériels et corporels. الذي يسبب ولا هذيك les secousses التي تسبب خسائر مادية et corporelles. Par conséquence, بالتالي واش يصرى؟ Plusieurs bâtisses, d'accord, plusieurs bâtisses sont effondrées. Effondrées. واش معناتها plusieurs bâtisses sont effondrées؟ Les bâtisses هي عدة بنايات تسقط. D'accord. Plusieurs bâtisses sont effondrées. عدة بنايات تسقط. Donc ولادي وعلاش ما درناش les écoles وعلاش ما درناش المنازل؟ لانه يكون عندكم بزاف كلمات للحفظ وللكتابه. انا بالعاني اختصرت هذوك الكلمات كامل في كلمه واحده تمثلهم، هي بنايات. يعني كل شيء مبني على الارض سيسقط جراء الزلزال. D'accord ولادي؟ اللي حاب يدير plusieurs maisons ولا plusieurs écoles ولا plusieurs immeubles ولا plusieurs bâtiments, c'est de la répétition et en même temps ça fait beaucoup de mots à apprendre، بزاف كلمات. لكن bâtisses تلخصهم هادو كاع ايتيك، وبالتالي تكون عندك production écrite قصيره للحفظ، سهله حقيقه. كلمات شويه صعبه بالنسبه l'âge تاعكم، لكن لا باس. انا واش ندير؟ ناخذ اللوحه كيما الاطفال الصغار، ناخذ le feutre ونكتب le séisme, le séisme, le séisme، ومن بعد نقلب الورقه نتاعي، ما نشوفش le séisme كيفاش تتكتب، نعاود نجرب نكتبها بلا ما نشوف. كي نحفظها نروح كلمه بكلمه هكذا. لا طحت مع production écrite يوم الاختبار ان شاء الله ولا الفرض ولا l'examen officiel، تكون عندي une production غنيه بالكلمات وبدون اخطاء، ونتحصل على 5 ولا على 3 على 5 كي والو. هكا ولادي، plusieurs bâtisses sont effondrées, d'accord, et des victimes, ضحايا, عفوا, victimes sont enregistrés, enregistrés. D'accord. Victimes, donc on ajoute le E تاع le féminin, et des victimes sont enregistrées. وعدة ضحايا sont enregistrés, سجلوا. D'accord. Victimes هم ضحايا، عدة ضحايا سجلوا auprès de. La protection civile. Civile. D'accord. Auprès de la protection civile، يعني مصالح الحماية المدنية هم اللي يسجلوا عدد الضحايا وعدد البنايات التي تسقط. Donc, tout simplement, il faut vivre avec le séisme car, d'accord, car c'est un phénomène naturel. C'est un phénomène naturel. ظاهرة طبيعية. هكا. Tout simplement, il faut vivre avec le séisme. بكل بساطة يجب العيش مع الزلزال لأنه car لأنه ظاهرة طبيعية. هكا ولادي، نروحو rapidement. ها رانا كملنا la production écrite. اعتذر، نعاود نقراها. Le tremblement de terre ou bien le séisme, c'est des secousses de la plaque tectonique de la terre qui causent des dégâts matériels et corporels. أولادي هذا c'est un C، اعتذر، corporel. Car, par conséquence, بالتالي, plusieurs bâtisses sont effondrées et des victimes sont enregistrées auprès de la protection civile. Tout simplement, il faut vivre avec le séisme car c'est un phénomène naturel. نروح ولادي إلى الإجابات. قال لك quand la terre tremble، عندما يعني الأرض تهتز. C'est un accident؟ Faux. Il est possible d'aller travailler؟ Faux. Donc الأرض لما تهتز هل هو حادث مرور؟ خطأ. هذه إجابة وليدية، ومازال ما طليتش على التصحيح تاعو، راني نصحح معكم. Il est possible d'aller travailler؟ Faux. Les voitures ne peuvent pas rouler؟ Vrai. وعلاه هنا دار il est possible d'aller travailler؟ Il est possible d'aller travailler. Normalement, il n'est pas possible d'aller travailler. هنا خطأ. راكم شفتوا رانا نصحوا له كيف كيف ولادي. Les écoles sont ouvertes؟ Faux. Il faut se rapprocher des vitres؟ Faux. D'accord ولادي. هنا قال لك عبر على كل صورة بالجملة المناسبة. Le sol s'ouvre. حذاري، اعتذر راني انا وال chargeur تاعي، اصبروا ولادي دقيقة لو سمحتم. Voilà، قال لك le sol s'ouvre حقيقة، oui. Les vitres، ماشي les vitres يا وليدي، les vitres. راكم تشوفوا حتى وليدي ويدير الاخطاء. Les vitres se brisent، النوافذ تتكسر، صح. Pourquoi les voitures ne peuvent-elles pas rouler؟ Les voitures ne peuvent pas rouler parce que les terres، ما نقولوش les terres يا وليدي، la terre bouge et le sol s'ouvre. Juste. Est-ce que toutes les maisons se cassent؟ Les maisons peuvent bouger sans se casser. C'est juste. Que faut-il apprendre؟ Il faut apprendre les gestes de sécurité. D'accord. J'écris une phrase pour expliquer le tremblement de terre. اكتب جملة لأشرح واش معناتها le tremblement de terre. Le tremblement de terre, c'est les secousses du sol ou bien كما قلت لكم هنا c'est un séisme, c'est des secousses de la plaque tectonique de la terre. D'accord ولادي. هنا je souligne le complément de but. قلت لكم انايا la dernière fois على le complément de but. اسمحوا لي يا ولادي، راني le complément de but معناها مفعول يدل على هدف باللغة العربية. أذهب، أعتذر أنا بالعربية تاعي، أذهب إلى المدرسة لكي واش ندير؟ أدرس. d'accord، هذه بالعربية. أذهب إلى المدرسة، لازم نشرح سبب ذهابي إلى المدرسة، لكي أدرس، يعني هدف تاعي هو الدراسة. الهدف ولادي يسموه le but. d'accord؟ en arabe qu'est-ce qu'on dit؟ الكلمات هنا، الكلمة التي تدل على الهدف ني لكي. en arabe لكي هي pour. شوفوا الجملة هذه: je vais à l'école، d'accord، pour apprendre. Je vais à l'école. Pourquoi؟ هنا pourquoi، علاه نروح المدرسة؟ Pourquoi معناتها لماذا. الإجابة هي pour apprendre، لكي أتعلم. شوفوا ولادي، je vais، je، عفوا، je c'est un sujet، d'accord؟ le verbe هو vais. je vais à l'école وعلاه؟ pour apprendre. pour apprendre هو عبارة عن مفعول به، لكن يدل d'accord على هدف. مفعول به يدل على هدف. donc je vais à l'école pour apprendre، c'est un complément، d'accord، de but. c'est un complément de but. راني شرحت الدرس rapidement. هيا نشوفوا هنا وراه ال complément de but، نشوفوا ليدي العجب اللي داروا لي هنا داخل الكتاب. pour gagner la course il s'entraîne beaucoup. هذا راه يقول لك il s'entraîne beaucoup، هو يتدرب كثيرا. علاش راه يتدرب كثيرا؟ pour gagner la course، لكي يربح السباق. هنا قال لك le pompier utilise le chien secouriste pour trouver les victimes. d'accord. حذاري ولادي، maîtresse راهي كتبت هنا i هنا avec، هنا normalement i صح هو، d'accord، c'est une faute d'oubli ou bien d'inattention. alors نعاود نولي هنا، c'est pas grave. Le pompier utilise le chien secouriste pour trouver les victimes. Donc, le pompier رجل الحماية المدنية يستعمل le chien secouriste، يستعمل الكلب الذي ينقذ، هادوك الكلاب اللي نستعملوها في البحث عن اللصوص ولا عن المفقودين، ولا هادوك الكلاب حاشاكم نستعمل المدربة، نستعملوهم لكي نجد، pour trouver les victimes. c'est le complément circonstanciel de but، d'accord؟ علاه وليدي راه كاتب CCB؟ هذه الاولى complément circonstanciel de but، d'accord، ولا تقدروا تكتبوا complément de but tout simplement. Pour se protéger, il faut s'éloigner des fenêtres. لكي أحمي نفسي، بهدف أن أحمي نفسي يجب أن أتجنب النوافذ. هنا ماسينيسا ramasse les feuilles d'arbre. قال لك ماسينيسا يجمع أوراق الأشجار، لماذا؟ pour les coller dans son cahier، لكي يلصقها داخل كراسه. Pour trouver les billes، pour trouver les billes il fouille sa poche. باش يلقى هذوك البيات، والله ما على بالي كيفاش يقولهم بالعربية، آسفة، يبحث في جيبه، d'accord. هنا قال لك je complète par le verbe à l'infinitif qui convient. il est 20 heures، c'est l'heure de، عندنا comprendre يفهم، laver يغسل، avoir الفعل avoir، te coucher النوم. D'accord؟ Il est 20h، c'est l'heure de، هي الساعة 8، هو وقت أن أتعلم، أن أغسل، ولا أن أنام. Se coucher. هنا قال لك il est 20h، c'est l'heure de te coucher. قال لك يوسف débarrasse la table pour comprendre la vaisselle. يما طلع عليا comprendre، يعني يوسف راه يخمل في الطابلة باش يفهم الأواني. استنى كي تدخل للدار، c'est pas باش يفهم ولادي. Pour laver la vaisselle، d'accord؟ Il révise ses cours pour laver une bonne note. والله اعتذر. قال لك هو يراجع دروسه لكي يغسل نقطة جيدة. والله هذه أحد طرائف وليدي، عنده ما يستنى فيه كي يدخل. Alors le contraire هنا ماشي laver، d'accord؟ Pour avoir، لكي يتحصل على نقطة جيدة. Elle relit le texte pour mieux avoir l'histoire. صحيت وليدي، هي تقرأ النص pour comprendre l'histoire. ولادي، على بالكم علاش راني ناخذ الامر يعني بالضحك؟ لانه هاد الاخطاء كامل نتعرضوا لها انا نتوما كي كنا صغار. لكن راكم شفتوا maîtresse راهي نسات كتبت victime avec e accent. هذه امور تصرى، لكن العيب لما نخلي الخطا ولا نصححه. واني فرحانه لانكم نتوما صححتوا معايا اخطاء وليدي. Il joue pour gagner. قال لك هنا 3، je complète par e accent et er. Et il joue pour gagner. D'accord؟ قلت لكم مور pour دائما لازم نديرو الفعل à l'infinitif er، يعني الفعل كي تلقاو pour، شوفوا الافعال كامل اللي راهي جايه مور pour: gagner er، pour se protéger er، يعني غير مصرفه. الفعل اللي يكون مور pour دائما à l'infinitif. Donc il a pardon، مانيش نشوف. Elle a allumé، لقد أشعلت. لماذا؟ لأنه الفعل راه مصرف مع l'auxiliaire avoir في ال passé composé، donc نديرو e accent. وراني درت درس على ال passé composé، روحوا شوفوا les vidéos تاعي تلقاو الشرح كامل. Le feu pour se chauffer er، لانه عندنا pour. Donc nous avons chanté ensemble hier، غنينا البارح كامل. Donc دار e accent، ما دارش er، لانه راه مصرف مع avoir passé composé. Ce bébé a appris à manger. ايضا كي تكون عندي à avec accent، donc الفعل نديرو à l'infinitif، لا أصرفه. Le chat court pour attraper la souris. القط يجري باش يحكم la souris، donc عندنا pour الفعل ER. قال لك j'écris deux phrases avec un complément de but. اكتب جملتين باستعمال complément de but. Massinissa sera pompier pour aider les gens. مقبولة منك. وهوك le complément circonstanciel de but. وليدي دار فقرة من النص، نتوما تقدروا ديروا الفقرة اللي تساعدكم. قال لك j'entoure les verbes conjugués au futur. Ils se protégèrent، نعم، لأنه ينتهي ب r و n t. Ils tiendraient، non، هذا يعني فعل راه مصرف. Attendez، attendez، في ال conditionnel. Conditionnel هذا اللي كتب رب العالمين راكم رايحين تقراوه في ال CEM، d'accord؟ Donc نساوه. Je tenais، non. Tu es sauvé، non. Vous irez، oui. Les enfants joueront، عندنا r o n t. دوك ندير لكم كيفاش نصرفوا الافعال في ال futur. Nous partirons، oui، لانه عندنا r i o n s. خطا هنا، r i o n s، c'est le conditionnel. هذا ال conditionnel و futur متشابهين. Chacun marquera، r a، d'accord؟ Ils marquent. Nous finirons، r o n s. J'accueillerai، r a i. Les murs bougeront، r o n t. وعندك je sortirai، r a i، d'accord؟ هنا عطاك مجموعة من الأفعال، قال لك ديرهم لي في le futur. ولادي، هاد الاجابات نخليكم نتوما تجاوبوهم وحدكم بعد ما تتبعوا معايا كيفاش نصرفوا الفعل في le futur. كاين واحد التلميذ خلى لي تعليق رائع. شوف يا وليدي العزيز، الفرنسية والله ما صعبة، أنتم أبناء ذكيون ولا أذكياء، أعتذر عن اللغة العربية تاعي. شوفوا ولادي، عندنا الأفعال التي تنتهي ب ER. ولا التي تنتهي ب IR. هذه الخاصة بسنة 5. D'accord. كيفاش نديرو لهم في ال futur؟ واش معناتها le futur ولادي؟ Le futur اولادي هو مضارع، يعني حاجة راح تصرى غدوه ان شاء الله. شوفوا اعزائي، سهلة مهله، نروح نكتب الضمائر je، tu، il و elle. D'accord. عندنا nous، عندنا vous، عندنا ils au pluriel، وعندنا elles au pluriel. D'accord. كي يكون عندي je ندير لها RAI، كي يكون عندي tu ندير لها RAS، كي يكون عندي il و elle ندير لها RA، كي يكون عندي nous ندير لها RONS، كي يكون عندي vous ندير لها REZ، كي يكون عندي ils و elles au pluriel tout simplement نروح ندير لها RONT. عندنا مثلا الفعل parler. انا قلت لكم القاعدة هذه تنطبق عليهم بين زوج. شوفوا ولادي، الفعل parler با يخلص بال ER. D'accord حبايب قلبي، انا واش ندير؟ هذيك ال R نروح نحيها. شفاو مليح، نكتب je، tu، il و elle، nous، vous، ils au pluriel، وعندنا elles au pluriel. نروح نكتب، واش نكتب؟ هذه اللي بقات هاني كتبتها، ال E نكتبها. موالفين في الاول نحو كاع l'infinitif، نحو ER، هاد الخطرة نحو ال R وحدها. Parle، parles، parle، parle، parle. D'accord. وعندنا هنا parlent. هاني قلت لكم ال R هذيك نحيها، نخلي غير ال E. واش نزيد لها؟ نزيد لها عندي je هنايا، ما يتخاسوش، قالت لنا كي يكون عندي je النهاية هذه واش نزيد لها؟ RAI. عندي tu النهاية واش نزيد لها؟ RAS. عندي il و elle النهاية واش نزيد لها؟ RA. عندي nous واش نزيد لها؟ RONS، RONS. عندي vous النهاية واش نزيد لها؟ REZ. وعندي ils و elles au pluriel النهاية نزيد لها RONT. D'accord. كيفاش نقراها؟ Je parlerai، tu parleras، il ou elle parlera، nous parlerons، vous parlerez، ils ou elles parleront. نفس الشيء بالنسبة لل IR، يعطيني فعل ينتهي بال IR. على بالي بلي وليدي اليوم يعيط عليا، ال sujet تاعو كاع مرمتو، mais c'est pas grave، في سبيل العلم. Voilà، يخلص بال IR، نروح نكتب الضمائر je، tu، il ou elle، nous، vous، ils au pluriel، elles au pluriel. حبايب قلبي، هذيك ال R نحيها، نكتب الفعل ونقردي le I. Voilà، واش تولي؟ Je finis، tu finis، il ou elle finit، d'accord، nous finit، vous finit، ils ou elles finit. Donc قلنا عندي je واش ندير لها؟ RAI. عندي tu RAS. عندي il ou elle RA. عندي nous راهي RONS. عندي vous REZ، REZ. Il ou elle RONT، RONT. ونقراها je finirai، tu finiras، il ou elle finira، nous finirons، vous finirez، ils ou elles finiront. وكامل الافعال يتصرفوا بهذه الطريقة تاع ال premier groupe، بهذه الطريقة نحي ال R، نقردي le E ونضيف هاد les terminaisons. عندي الافعال تاع deuxième groupe اللي خلصوا ب IR، نحي ال R هذاك، نقردي le I ونضيف لها هاد les terminaisons. ولادي، احبابي، اعزائي، بناتي. ما تتقلقوش، أنا وياكم سننتصر على الفرنسية. الشيء الصعب عندكم هو سهل بإذن الله. دعونا دعاوي الخير، ما تنساوش ولادي الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش هاد الفيديو تلحق كامل ولادنا في الجزائر وخارج الجزائر اللي عندهم مشاكل مع اللغة الفرنسية. دعونا دعاوي الخير، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم. وما تنساوش تحفظوا لي les terminaisons وتروحوا ديروا الافعال تاع la page 66 وحدكم، وان شاء الله لعطانا ربي عمر جديد. الحلقة القادمة راح نديروا التصحيح. سلام.